السلام عليكم. معكم وجيه من قناة تثقف تعلم. اليوم معنا فيديو جديد وحلقة جديدة من تواريخ وأعلام. واليوم لدينا قصة مؤثرة جدا مع أقدم علم عربي في العالم العربي، العلم التونسي. لا تنسوا دعمنا باللايك والمشاركة في القناة. ويلا نبدأ في قصة هذا العلم التاريخي. علم تونس. تونس هي بلد عربي منتمٍ إلى شمال إفريقيا، يقع أقصى شمال إفريقيا، عاصمتها تونس. تونس اعتمدت هذا العلم، علم تاريخي مجيد كبير محمل بمشاعر جياشة كثيرة. علم تونس الذي أسسه حسين باي الثاني سنة 1827 واعتمد سنة 1831 كعلم للدولة الحسينية، علم بأحاسيس تدل على ذلك. فنرى اللون الأحمر، وقد تم تصنيف اللون الأحمر من الألوان الشهداء، يعني دم الشهداء. اللون الأبيض يدل على السلام، النجمة إلى أركان الإسلام الخمس، والهلال إلى الانتماء العربي. وأيضا اعتمد كأقدم علم عربي في العالم. 190 عاما مرت على هذا العلم التاريخي إلى 2018. العلم هو جزء من شخصية بلدك، فإذا كنت فخورا ببلدك فأنا أقول لك فأنت وطني حر. فحقا إن التشبث بالعلم هو شيء مقدس بالنسبة لي. علم تونس سيبقى إلى الأبد منارة لجميع العالم وهيبة للجمهورية التونسية. علم تونس علم شامخ كبير ذو هيبة كبيرة كما ذكرنا، علم استحبه جميع العالم وخاصة العالم الغربي. فتونس تحظى بشعبية كبيرة خاصة في باقي دول المتوسط وباقي دول العالم، وقد حافظت تونس على هذا العلم التاريخي رغم مرور 190 عاما من إصداره. كما قلنا تأسس عام 1827 واعتمد سنة 1831 خلال أزمة خانقة عاشتها البلاد التونسية سنة 1881، سنة الاحتلال أو بين قوسين الاستعمار الفرنسي، حيث وقع وضع العلم الفرنسي في ركن من أركان العلم التونسي ليدمج العلم الفرنسي بالعلم التونسي، وبقي رغم الاحتلال الفرنسي الاستعمار الفرنسي داخل المملكة التونسية في القرن 19 إلى أن استقلت تونس سنة 1956 على يد الحبيب بورقيبة محرري الجمهورية التونسية من الاستعمار الفرنسي. وقد أكد بعد الاستقلال بدستور 1959 ليكون العلم التونسي ذو الأحمر والأبيض من النجمة والهلال هو العلم الرسمي للجمهورية التونسية، وقد لقى شعبية كبيرة بعد محافظة عليه بعد مرور سنوات وعقود حتى قرون عديدة، حوالي قرنين من تأسيسه، 200 عام عن تأسيس العلم التونسي. حمراء كالدم بيضاء كالسلام، نجمة وهلال للانتماء العربي.
ولا يعني لا تغفل أن تونس بعد الاستقلال لم تتعامل مع فرنسا، لا، لقد كانت صديقتها الوحيدة، رفيقة الدرب، صديقة وقفت معها بجانبها رغم جميع الضغوطات. وأسست تونس شراكة كبيرة مع مختلف أنحاء العالم، خاصة كل البلدان الغربية، أمريكا وأوروبا لديها علاقات كبيرة مع جيرانها الدول. وتونس والحمد لله حافظت على العلاقات الوطيدة بجميع أنحاء العالم. العلم هو هيبة الدولة لأي دولة كانت، غربية أو عربية، أجنبية أو عربية، ولكن العلم يبقى دائما هو القلب والنبض في كل إنسان ينتمي إلى بلده. بلد، خاصة تونس، بلد لتاريخ وحضارة، واستطاع أيضا أن يحافظ على علمه، علم مر على تأسيسه 200 سنة، 190 عاما تفصلنا عن تأسيسه لأول مرة على يد حسين باي الثاني في الدولة الحسينية. وقد تم في الأعوام الأخيرة بتأسيس أكبر علم في العالم بالمدينة في الجنوب التونسي، وقد دخل كتاب جينيس للأرقام القياسية. وهكذا تكون تونس قد حققت شوطا كبيرا بينها وبين العالم. وكما ترون في الصورة، وصل العلم التونسي إلى أوج وأعلى قمم الجبال. العلم التونسي هيبة للدولة. الجمهورية التونسية حفظها الله، إنها تونس، فلتحبوها حقا، فإن تونس هي بلدكم. وأنا أكلم خاصة التونسيين، تونس بلدكم، تونس هي روحكم، فحافظوا عليها، فتونس تبقى تونس، وعلمها يبقى علمها. ورغم الداء والأعداء يبقى علم تونس فوق القمة الشماء. كما ترون هذا متسلق الجبال قد وصل بالعلم التونسي ووقف ووضعه في أعلى جبل في العالم، قمة إيفرست. كما أن علم التونسي قد حظي بشعبية كبيرة، خاصة في مونديال 2018، حيث أن رغم الأشواط الكبيرة التي قامت بها تونس نحو الاقتصاد، إلا أنها عاشت قليلا من التدهور في الأعوام الأخيرة، إلا أنها شهدت سياحة كبيرة، خاصة بعد ترشح المنتخب التونسي إلى مونديال 2018 هناك، وخاصة بروسيا. لقد وقع شيء كبير، الساحة الحمراء بروسيا تصبح حقا الساحة الحمراء. فتونس حققت أعلى درجة مشاهدين في مونديال 2018 حسب الفيفا. وهكذا تكون تونس حققت أكبر متفرجين آتين من تونس ب13,000 وما يزيد شخصا قاموا بزيارة روسيا وحضور مباريات المنتخب التونسي. حينها الجمهور التونسي رغم خسارته لكنه سيبقى وسيبقى دائما هو العلم التونسي. الجمهور التونسي رغم خسارته إلا أنه استثمر خسارته في السياحة، فعند ذهابه إلى روسيا قام بشوط كبير نحو الازدهار
السياحي، فقد قام بتنشيط السياحة عن طريق سكان روسيا. ونحن الآن والحمد لله نعيش في اطمئنان بأن السياحة التونسية رجعت إلى تقدمها. تونس تبقى وستبقى ولا زالت وستبقى دائما وأبدا فوق القمة الشماء، وعلمها خافقا في السماء دائما وإلى الأبد. شكرا. كان معكم وجيه من قناة تثقف تعلم. هذه هي قصة العلم التونسي، تاريخ، حضارة، وأصالة وتحضر. إلى اللقاء.